السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا قناة مريا. ان شاء الله اليوم في فيديو جديد، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وان شاء الله هاد الثوب صراحة عجبني بزاف، فيها تويشيات ما شاء الله. ثوب يعني بارد مبرد، ديال الصيف. ان شاء الله غادي ندير به بيجامه او قندوره، يعني بيجامه ديال الدار وقندوره. كونوا معايا ان شاء الله. غادي نفصلوا بفصاله يعني جد سهله بالنسبه للمبتدئات. صراحه يعني غادي تعجبكم ان شاء الله. الفصاله ديالو عاديه، غتكون ايفازي. وغندير كول كاري، كاري او مربع. صراحه غيجي زوين في البيجامه. البنات اللي باقي ما زعموا يفصلوا على الثوب، اتبعوا الطريقه ان شاء الله وغادي تفهموا اكثر وزعموا وقطعوا الثوب. نبداو بسم الله على بركه الله. ناخذوا الثوب ديالنا ونتنيو على 4 ان شاء الله. نحاولوا نقادو الثوب مزيان، نتنيو على 2 ونعاود نتنيو على 4. من الاحسن نقلبوا، بان ليا ما غاديش يبان لكم في الطراساج، نقلبوا على ظهره. ما قلبت الثوب ديالي، قلبته من الاحسن يتقلب. غنبدا ان شاء الله على بركه الله. المستطيل ديالي غيتحصل من هنايا، يعني هذا هو الجديل من التحت، ما كيبانش الجديل هو اللي غادي يحصل لي المستطيل. يعني في العرض عندي 45. شوفوا ها هي 45. عندي هنايا 45 سنتيمتر، هكا 46 يعني سنتيم ديال هاد الحاشيه. 45 هكا، 45 45 حتى الجلايد. يعني الجليد دائما هو اللي يحصل لي، قلت لكم مستطيل 45. والطول عندي على الطول على حسب السيده. عندي هنا في الثوب 1.5 متر في العرض ديالو، والطول عندي فيه 2.5. ان شاء الله غادي نبداو. انا تنيتو على 4 كما كتشوفوا، هنا تنيتو على 4. هنايا ان شاء الله غادي نخرج الكمين ان شاء الله. ملي غادي ندير الكتف غادي نخرج من هنا، غير مشات ليا من هنايا غادي نخرج ان شاء الله الكمين. نبداو بسم الله. نقرب لكم اكثر ماشي بحال هكا، نتمنى يكون واضح. من احسن بحال هكا. بحال هكا بسم الله. اول حاجه ناخذوا العنق. عندي في العنق قلت لكم كما قلت لكم في الباترون الاساسي 7 سنتيمتر. عندك 7 سنتيمتر كتاخديها للناس ضعافات، يعني طاي اس طاي ام، ال و اكس ال ودوبل اكس ال. من الاحسن تاخدي ليهم 8 سنتيمتر. كثره الفصال يعني كتعلمكم شحال تاخذوا. هنايا غناخذ 8 سنتيمتر. غنهبط هنايا ب 2 سنتيمتر. دائما بحال هكا غادي ندير ان شاء الله في الصاله ديال بيجاما او غندوره. ني هكا استعملي بيروكي، استعملي يديك بحال هكا. نتمنى يكون واضح لكم الطراساج. حاولي دائما تقادي الثوب باش ما ننساش. دائما قادو الثوب من هنايا ومن هنا. شوفوا ياك ما يعني الثوب، شوفوا واش مقاد من هنايا، لا مبقاش عاودوا قادوه. عندنا هنا في الكتف 42 سنتيمتر، نقسمها على 2 يعني 21. نزيد لها سنتيم ديال الخياطه، هي 22 طراسي 22 سنتيمتر. طيح كتف 3 سنتيمتر بحال هكا، 3 سنتيمتر. ونلاقي الكتف ديالي، نلاقي بالمسطره احسن. نفس الطريقه اللي درنا على الباترون نطبقوا الان دابا على الثوب. نقاد العنق هو الاول، العنق ديال الامام غندير 12. ان شاء الله بيتا غندير كل مربع، كل كاري. باش ندير كل كاري غنهبط من هنايا نديرها 14 سنتيمتر، وهنايا ندير 8 او ندير 7.5. من الاحسن 7.5 باش يكون مضيق من القدام. نديرها 7.5 يعني ماشي اختلاف كثير. هذا هو الكول ديالي الامامي كاري. من هنايا هبط ب 14 سنتيمتر. هنايا
بغيتوها يعني بغاتو السيده يعني صغير، ما بغاتوش كبير، على حسب. ممكن دير 15 ولا 16. من هنايا درت 7.5 ولقيت هاد 8 مع 7.5. هذا هو الكل ديالي. ان شاء الله نديرو كاري. باش نمروا الان التركيز. عندي هنا دائما المقاس حتى حدا. عندي في التركيز عندي الصدر 28. نقص منها جوج يعني 26. غادي نهبط من هنايا حتى لهنا 26 سنتيمتر. 26. ندير دابا المقاس ديال الصدر. مقاس الصدر عندي 28، نضيف ليها 2 وندير 30. عندي هنايا 30 الصدر ديالي. هنا فين جات النقطه ديال الصدر، يعني غادي تمر من هنايا، من هاد النقطه ديال التركيز. بعد ما درت الصدر، دائما كما قلت لكم باش تاخذوا التركيز ديالكم تسطروا هنايا، يعني من هاد النقطه ديال طياح الكتف حتى لهنا حتى الخط الصدر، نسطروه بالمسطره او بيديكم. نقسمو على جوج باش ندير التركيز. نقسمو على جوج باش ندير التركيز الخلفي، تقويرات الخلف. باش ندير تقويرات الخلف نحط بحال هكا البيروكي، بحال هكا، ونمر من هاد النقطه من هاد النقطه. هادي ديجا مطراسيه، ونقوس. نتمنى يكون واضح لي الطراساج. هذه هي التقويره ديال الخلف. تقويرات الامام كما قلت لكم ندخلوا بسنتيم ونص، جاتني 1 سنتيم ونص، ونقوس. نستعمل بيروكي من هنايا من الكتف الى هنا، ومن هاد النقطه ديال الصدر حتى لهنا. حاولوا ما تدخلوش في هنايا، خليوها دائما مستقيم، يعني كما قلت لكم شرطه ولا تيغي. عاد قوسوا. هذه تقويرات الامام. من بعد نفصلوا الامام على الخلف. انا درت الحردات الابيض، نتمنى تكون واضحه. اول كل هاد التقويره، هذه تقويره الامام وهذه الخلف، نتمنى تكون واضحه لكم. بعد ما درت تقويره الامام وتقويره الخلف، غادي ندير دابا ندير الحزام. نهبط هنايا بهاد النقطه حتى لهنايا كما قلت لكم 12 سنتيمتر، وندير الحزام. الحزام عندي 28 سنتيمتر، يعني دائما الاكثريه كيكون الصدر كتنقصي منه جوج، يعني الصدر تنقصي 2 وتدخلي، يعني باش ديري الايفازي. ندير 28 هنايا، هنا فين جاتني نقطه ديال ايفازي والحزام، هنا فين جاتني نقطه الحزام او الوسط. نهبط هنايا 18. انا غادي نهبط هنايا 22. كما قلت لكم راه كتهبطوا من 15 الى كاين حتى ل 24 على حسب السيده. قلت لكم ملي تبقاو تفصلوا بزاف غتعرفوا تفرقوا ما بين يعني الطوال والقصارات. هنايا غادي نهبط انايا 22 باش نحدد النقطه ديال الحوض. من هاد يعني النقطه ديال الحوض، الخط الحوض غادي يمر من هاد النقطه. عندي هنايا الحوض او لاطاي عندي فيها 33، غادي نضيف في 2 عندي 35. هنا فين جاتني نقطه الحوض، هذا هو خط الحوض، غندير هنايا 35. الان ناخذ الطول. عندي الطول 1.40 متر، ناخذ الطول من هنايا 1.40 متر، غنضيف ليها 2 سنتيمتر، غنثني على سنتيم في سنتيم.
هنا فين جاتني 140 متر. ناخد 10 سنتيم ولا 2 سنتيم، لان دابا غنصيد هاد النقطه مع هاد النقطه هادي درت فيها كروه ديال الايفازي، ومع هاد نقطه الحوض بالمسطره، ونستعمل بيروكي بحال هكا. نستعمل المسطره. حاولوا دائما هنا ما يكونش هنايا هذيك الزاويه اللي قلت لكم، دائما تقوسوا وتصلوا بالمسطره. توصلوا هنا قوسوا شويه، ونهبط هكا حتى للجاي. انا غادا هكا كنهبط بالمسطره. نتمنى يكون واضح. بس نقرب لكم اكثر. نمشي هكا حتى لهاد النقطه. ها هي النقطه بحال هكا. حتى لهاد النقطه. نتمنى يكون واضح في الطباشير. هنا كما قلت لكم راه خديت 45. هنا خديت 45 في الجلايل. هنا فين جاتني 140 خديت بحال هكا 2 سنتيمتر، حيت هذا غادي يتقطع من بعد. هنايا 45 غادي نثنيها على 2 باش نطلع. ها ناخذها على 2، نقسمها على 2 بحال هكا، ها في السنتيم ديالي. هنا فين جاتني المنتصف، من هنايا غادي نطلع ب2 سنتيمتر او 3، نطلع ب 3 سنتيمتر على حسب، باش ما يكونش مجنح. وغادي نستعمل هاد البيروكي من هاد المنتصف الى هنا بحال ما هكا، ونسطر. غنطلع بالمقص. نتمنى يكون مفهوم، يعني طريقه سهله باش تصايبي بيجامه ديال الدار ولا قندوره ديال الدار. دائما عاودوا العبار واش هو هذا، باش نعاودو الان. نتمنى يكون واضح لكم. هنايا درت 8، هي هذيك 8 سنتيمتر. درت هنايا 2 سنتيمتر وقورت تقويره الخلف. هنايا درت 8 باش ندير كل كاري. هبطت هنايا ب 14 سنتيمتر ودرت هنا 7.5، وغادي نقطع ان شاء الله. هنا عندي في التركيز 26، عندي في الصدر 30، عندي في الحزام 28، عندي في الحوضه ولا طاي 35. صافي ونسطر. يعني انا عاودت العبار ونقص. الان ناخذ المقص نقول بسم الله ونقص تقويره الخلف هي الاولى، نخليها تقويره الامام نخليها من بعد. بسم الله نبدا على بركه الله. قطع الكتف ديالي، تقويره الامام غنخليها، ما غاديش نقطع اولا تقويره الخلف، من بعد عاد نقطع تقويره الامام. بسم الله. دائما كما قلت لكم حطوا يديكم بداو تقصوا. هاد الثوب خفيف. بعد ما قطعت التقويره نقطع هنايا ونمشي حتى للجلاين. بسم الله. حط يدي بحال هكا ونبدا نقص.
نتمنى يكون واضح. بلاتي نقرب لكم اكثر. ونقاد هنايا نمشي للوسط ونطلع صافي. انا ساليت القص. بعد ما قصيت الضوفه ديالي نحيد الخلف ونخلي الامام، نحيدو بحال هكا حتى لتحت حتى لهنايا باش ونقاد التركيز مع التركيز. النقطه ديال التركيز نقاد الكتف هكا، نقادو مزيان. نقاد العنق، تقويره العنق. والان نقص الكول ديالي. دا هو الكول. بعد ما قصيتو الان نقص التقويره ديال الامام. تاكدوا مزيان انكم حيدتوا الخلف وقاديتوه مزيان. عاد تقصوا، تخليو هذه دائما بحال هكا، ندخلوها من هنايا، ما تقيسوش الكتف. بالنسبه للتبطين ناخذ هذا الكل الخلفي، العنق الخلفي، ناخذ توب هكا نتني على جوج، نحط عليه هذا الخلفي بحال هكا، نبدا نقطع. هذا اصلا متني على جوج، نقطع التقويره ديال الخلف بحال هكا، ونقطع الكتف نقوس بحال هكا. هذا هو التبطين الخلفي. نمر الان الامامي، ناخذ الكول ديال هذا كول كاري نحطو هنايا، توب متني على 2. هذا هو الشكل ديال التبطين بعد ما وجد. نمر الان الى الكميم. هاي من هنايا قطعت الصدر وشاط ليا هاد الثوب. غادي نقادو باش ندير الكمام. غندير كميم طوال. نحاول كما قلت لكم نقاد الثوب مزيان. شوف هذا متني على 4، ها هو متني على 4. عندي في التركيز 26، نحط 26. غادي ندخل هنايا ب10 سنتيمتر. غادي ناخذ هذا كما قلت لكم، غادي نقسمو على جوج. نقسمو ثاني على 4. ناخذ ثاني هذا 4. ندخل هنايا بسنتيم وهنايا نخرج بسنتيم، كما الطريقه اللي وريتكم في الباترون. رجعوا لذاك الدرس وتفهموا مزيان. ونقوس هكا بيديا ولا باستعمال بيروكي. هنايا ناخذ طول، عندي هنايا طول 60، طول لكم 60. غادي نزيد في اللوغلي 2 سنتيمتر.
غادي ندير في فم الكم شحال عندي، ندير هنايا 14. عندي هنا في ضربات الكم 18، يعني هنايا لهنا 10 سنتيمتر. وندير دورة الكم عندي 18، يعني او ايفازي الكم غندير انا 18، نضيف ليها سنتيم، غنضيف لها 2 سنتيمتر باش يكون واسع شويه، بغيتو واسع يعني 20 سنتيمتر. نصل الان بيدي ولا باستعمال بيروكي بحال هكا. الى الكم نتمنى يكون واضح لكم، كم جديد ساهل مفيش شي حاجه. من بعد ملي تبقاو تفصلوا بزاف غتعرفوا كيفاش تاخذوا وصاله من الثوب ويجيكم ساهل ان شاء الله. ازعموا وبداو تفصلوا، فصلوا التوال بزاف وغتعلموا. نتمنى يكون واضح. هنايا غادي نقطع بحال هكا، بسم الله. هنايا نقطع بحال هكا. بحال هكا. نكراني هنايا زعما راه الوسط هادي بحال هكا. ناخذ الامامي باش نفصل الكم الامامي على الخلفي، ندخل هنايا بسنتيم، يعني غتاخدي هذا وتدخلي على الطراساج بحال هكا. الى واحد الجهه الاخرى لا. هذا هو الكم الخلفي، كنوصلو هنا كنحبسو، يعني ما قيسوش هنايا الوسط. هذا الجهه الاماميه وهذه الجهه الخلفيه. نتمنى الفيديو يعجبكم، ما تنساوش لايك وتفعيل الجرس، ومرحبا بكم على قناه ريان، وان شاء الله تسنوا فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.